الفيديو ديال اليوم غادي ندوي على ثلاثة ديال ال side hustles اللي ساهلين بزاف، اي واحد يقدر يبدا فيهم من اليوم وما كيتطلبوش capital كبيرة باش تبدا فيهم، وال potentiel ديالهم يعني الهامش ديال الربح ديالهم كبير بزاف بزاف بزاف. bien sûr هاد ال side hustles هادو ساهلين باش تبدا فيهم، ولكن اللي صعيب واللي كيحط الفرق بين واحد وواحد هو الوقت اللي كيتطلب ليه باش يوصل لذاك الهدف ديالو من ناحية انه يدخل منها الفلوس. donc تبع معايا حتى الاخر، غادي ندويو على هاد ال side hustle هادو، غادي ندويو على كل وحده وشنو كيتطلب منك، اشنو خصك دير وشنو ما خصكش دير، وديك الساعات قرر اش من side hustle بغيتي تبدا وبدا فيها، حيتاش عارف بلي ديما كندوي لكم على ال print on demand وما بقيتش كندوي لكم على بزاف ديال الحوايج. واليوم غادي ن partager معكم جوج ديال الطرق اخرين اللي تقدروا تخدموا بهم وتدخلوا منهم الصرف. اول side hustle غادي ندويو عليها اللي هي ال affiliate marketing. bien sûr ال affiliate marketing كلشي كيسمع بها، كلشي عارف شنو كتعني، ولكن بصفة عامة باش نشرحوها، ال affiliate marketing هو انك نتايا كت promoter واحد ال product اللي ماشي ديالك. داك ال product هذا bien sûr ماشي كتمشي وكتهز اي product وكت promoter، كتشوف ال product اللي عليه demande وكت promoter لواحد المجموعة ديال الناس او لا واحد ال audience، سوا بال paid ads او لا فابور. و bien sûr غادي نوريكم ال méthode اللي فابور، وكت promoter ال product ديالك واللي ماشي كت promoter ال product اللي عليه الطلب، واي واحد كي cliquer على ال lien ديالك وكيدخل وكيشري ال product نتايا كتاخذ واحد ال commission عليه. bien sûr غادي تقول لي منين نقدر نجيب هاد ال affiliate links؟ bien sûr غادي ن partager معاك شي وحدين منهم. كاين ClickBank اللي معروف جدا وفيه جميع ال products سوا digital سوا ال physical اللي تقدر ت promoter. كاين PartnerStack حتى هو فيه بزاف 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 ديال ال offers في جميع ال niches. وكاين bien sûr Amazon اللي هو غني عن التعريف، اللي تسجل معاهم في Amazon Associate Program وكت promoter اي product ديالهم، سوا تيشيرت سوا شي حاجة physical اللي عليها ال demande، كتشوف ال reviews كتشوف شنو اللي مطلوب وكت promoter. دابا غادي خصنا ال plateforme اللي غادي ن promoter يو فيه. هنايا في هاد ال side hustle اللي غادي ن partager معكم فراه كاينه طريقه ساهله واللي ديما واللي كيجيها الملايين ديال ال trafic اللي هو Pinterest. Pinterest هو في هاد الحالة داير بحال الشكل ديال جوجل، غير هو واحد البلاصة كيدخلوا ليها الناس كيكونوا مستعدين انهم يشريو شي حاجة وكيقلبوا تما، كيشوفوا التصاور، كيشوفوا المعلومات، كيشوفوا اش اللي م ranké، كي cliquer يو عليها، كيقراو المعلومات ديالهم، من بعد كي cliquer يو على ال lien وكيجيو نيشان ال website فين كيشرو ال product. وهنايا فين كيجي الدور ديالك نتايا اللي كتمشي كت créer واحد ال account في Pinterest، كتصايب واحد اللوغو، كتصايب واحد ال banner، وكتبدا partager ال product في ال page ديالك على حساب ال niche اللي اختاريتي، يا اما ال niche ديال الطبخ، يا اما ال niche ديال ال sport، يا اما ال niche ديال pets. كاينين des niches لا تعد ولا تحصى، وما تحاولش تخلط، وانما اختار niche واحد ركز عليه، خدم عليه، وبدا تجيب ليه ال trafic. وراه ال trafic اللي كيجي لهاد ال website هذا راه هائل جدا كل شهر، وما يمكنش هم واحد كيجي كيقلب على شي حاجة باش يشريها. وانتيا الا تخصصتي في شي niche وكت offrir ديما الحوايج اللي م trendy واللي كيتباعوا بال lien ديالك، فراه غادي تدخل الصرف ديال بصح. donc الا جينا ل Pinterest كما كتشوف كاين بزاف de les niches، كاين ال animaux، ال art، beauté، design، DIY، tatouage، citation، mode masculine، décoration. نقولوا مثلا بغيتي تخصص في هادشي تاع les cuisines les boissons، الا cliquer نا عليه بحال هكا غادي تشوف بلي كاين بزاف، فهمتي. واللي كيجعل Pinterest مميز على جوجل هو ان جوجل كتلقاه غير ال lien والكتبه، هنا لا كتلقى التصويره، يعني التصويره اللي كت attirer. وهاد التصاور هادو فراه ساهل باش تصايبهم، راه ابسط واسهل بلاصة تقدر تصايب فيها التصاور هو Canva. تمشي ل Canva وكتقلب عليهم، وغادي نوريك كيفاش تقلب عليهم. فمن بعد كما كتشوف دابا مثلا هذا كيوري كي واحد ال recette، يعني واحد الوصفة باش تصايب بها شي حاجة. هنايا ثاني نفس الحاجة بحال هكا، ت cliquer على هادي مثلا recette de cuisine française، découvrez، وانت غادي كما كتشوف المعلومات. و bien sûr مجرد كي cliquer على هاد ال lien كيجيني لهاد ال page هادي ديال هاد ال website هذا، كيكون فيه كاع الوصفات وكيجيب ال trafic اللي هنايا. ساعات الا شي واحد بغى يشري شي حاجة هنايا ولا شي تخربيقه فراه هو كياخذ عليها واحد ال commission. نرجعو مثلا لهنايا ونشوفو شي حاجة اخرى، نقولو voilà، نقولو مثلا. هاد ال candle، شي واحد عجباتو، نقولوا بحال هكا، بانت لي funny، تستاهل وما الى ذلك، فكيجي وكيكليكي على ال lien وكيجي نيشان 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 ال lien فين كتشري، كيدير buy now او buy now with PayPal وهو شراها، وانت كتاخذ ال commission عليها. ايوا نفس الحاجة كديرها في اي niche اخر بغيتي، غير كيخصك تخصص فيه وما تبقاش وما تبقاش وما تبقاش وما تبقاش كتخربق كل مرة من niche ل niche، وانما تخصص في شي niche وخدم عليه. كما كتشوف كيطلعوا بزاف داكشي تاع ال Christmas وال Halloween، ايوا حاجة مزيانه، وتقدر انت تخصص في شي niche اللي تقدر تبيع فيه على طول العام، يعني كل saison تخدم فيه على شي حاجة. و bien sûr باش تلقى بحال هادشي في Canva، فكتجي هنا وكدير Pinterest، كتكليكي عليها بحال هكا وكيطلعوا لك كاع Pinterest posts اللي تقدر تستعمل، وتقدر تشد اي وحده من هادي وتكاستومايزيها، يعني تبيرسوناليزيها. يعني اي واحد هنا اللي بغيت نقول مثلا داير شي حاجة ديال الطبخ، فراه غادي تكليكي نقولوا مثلا على هادي، voilà نقولوا شي حاجة غادي توفريها، نديرو personnaliser ce modèle، وغادي تبيرسوناليزي هاد الموديل، وغادي دير فيه شنو داكشي اللي باغي تبارطاجي معاهم، وغادي تجي وغادي تحط ديك الساعة هاد ال page هاجي directement في ال account ديالك هنايا، وبحال هكا غادا تطلع واللي كليك عليها بحال هكا، voilà وانت خدام عادي وكتعمر. دير في بالك بلي Pinterest هي راه كتلعب على الارقام، يعني خصك ديما تبوستي. وكنقول لك من التجربة ديالي بلي عندك الا بوستيتي 3 حتى 4 في النهار، فراه ما غاديش يجي لك اكثر من 10 ديال الدقائق ما بين انك تصايب في Canva وتبوستي ديك. اما باش انك تقلب على ال niche ولا تقلب على ال product، هذا كتبقى الخدمة ديالك انت، كيخصك تقلب على ال product اللي عليه demande، ومن موراها باش انك تصايب ليه بحال هكا وتليستي، فراه ما كيجيش منك 10 ديال الدقائق. وكنوعدك الا بقيتي كتبوستي يوميا اللي ما غاديش يجي لك كيما قلت لك بزاف ديال الوقت، فراه ال account ديالك كيطلع وبنادم كيكليكي علينا وانتيا كتربح اكثر. يعني كلشي على العدد ديال les posts اللي كتحط، وزيد عليها كتبدا فابور، واي حاجة بوستيتيها فابور ما كتخلص عليها ولو درهم. ندوزو ال side hustle رقم 8، ندوزو ال side hustle الثانية اللي هي تبيع les designs ديال التيشيرت. راه ما يمكنش شحال les designs ديال التيشيرت عليهم demande، وتقدر تبيعهم في بزاف ديال ال marketplaces، منهم Shopify اللي غتقدر تليه مع Printful مع Printify، كاين Etsy اللي غني على التعريف وديما كندوي عليه وكندوي على كيفاش تصايب store ديالك وتليسي ال product ديالك، كاين Redbubble، كاين Merch by Amazon. يعني هادشي في ال création ديال les designs ما غاديش نطول لكم فيها ك side hustle حيتاش ديما كندوي عليها. غير هو اللي كيخصك هو بلاصة في اللي فيها ال trafic، يعني Merch by Amazon، Shopify الا غادي تخدم على ال ads ديالك اولا تخدم على ال social media وتجيب منها ال trafic، Etsy déjà فيها ال trafic، و Canva باش ديزايني وتقاد ال mockups ديالك وما الى ذلك، وكتليستي ال product ديالك في les niches اللي خدامين وكتضرب فيهم الصرف. هاد ال side hustle راه كتبقى الى حد الان من اسهل ال side hustles اللي تقدر تبدا بهم، وإلا سكيليتيهم كيولي business اللي كتدخل لك مداخل جد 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 مرضيه. يعني اللي بغى يخدم فيها راه يخدم فيها، راه كاين كاتالوج ديال الفيديوهات على قدهم في ال channel ديالنا، اللي بغى يستافد ويتعلم ويبدا في هاد ال business هادي، حيتاش راه كتبقى من احسن ال businesses وغادا تبقى من هنا لقدام. حيتاش les designs ديال التيشيرتات ما عمرهم غادي تعوضوا، كل مرة كيخرج شي حاجة وبنادم كيبغي يشري ال design على التيشيرت، كيشري تيشيرت بال design ديالو، وهادشي ديال الحوايج ما عمرو كيتقادا لا دابا ولا 10 سنين الجاية. غير هو البلاصة اللي غادي تبيع فيها هو اللي تقدر تبدل منها لقدام. mais الا خديتي هاد ال skill هادي تاع انك تقلب على les niches ديزايني وتبيع، فراه غتبقى معاك مدى الحياة الاخوان. donc حاولوا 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 تستافدوا منها وحاولوا تبداوها وتعلموا ليها، راه فيها ما يدار. و bien sûr غادي نخلي لكم ال lien ديال playlist في ال description، غادي نخلي لكم ال lien ديال اول فيديو اللي تقدروا تبداو فيه باش تبداو وتعرفوا شنو هذا المجال وشنو فيه ما يدار. bon ندوزو لل side hustle الاخرى اللي عندنا في هذا الفيديو اللي هو تصايب storytelling videos في يوتيوب. انا عارف باللي الاغلبية ديالكم فايت déjà جربها او لا فايت او لا فكر يجربها وجاتو معقدة. واليوم غادي نحاول نفصلها عليك بسهوله، ما غاديش نحاول نتعمق فيها، ولا انما غادي نشرح لك الادوات اللي غادي خصك لكل حاجه. والا كنتي intéressé بها خلي لي تعليق في ال description وقول لي بلي بغيتي فيديو مفصل على هذا ال side hustle. Donc هذا ال side hustle هادي هو عبارة على فيديوهات اللي كيتصاوبوا يا اما بصور متقطعه، يعني هي تصاور ومعهم سكريبت يعني ال voice over، او لا فيديوهات اللي كيتانيماو ب tools اللي دابا خرجوا جداد جو الاي اللي كيانيميو لك واحد التصويره كيردوها كتحرك. يعني من بعد ما كتصايب هاد story هادي كتزيد عليها ال voice over، كتزيد عليها ال music في الخلفيه، تحط الفيديو ديالك ال audience اللي انت باغي تخدم عليه. مثلا كنتي غادي دير قصص الرعب، راك تارجيتي الناس اللي عندهم مع قصص الرعب. بغيتي دير قصص ديال الدراري الصغار فغادي تارجيتي الدراري الصغار. بغيتي دير قصص مضحكة فغادي تارجيتي الناس اللي بغاو يتصنتوا لهداك الشيء ويضحكوا. يعني هنايا ثاني كاين بزاف تاع les niches، les top niches اللي تقدر تخدم عليهم وفيهم الصرف ديال بصح هما داكشي ديال القصص المرعبة والقصص ديال الدراري الصغار. هاد الجوج هادو كيجيبوا الملايين ديال ال views، وغادي نشارك معكم دابا channels اللي خدامين في بحال هاد les niches وشحال كيدخلوا ديال الصرف. بين channels اللي حاكمين في هاد المجال هذا وكان يعني vraiment كيجينيريو الصرف ديال بصح، كاين هاد ال channel هادي اللي سميتها Let's Read، كيصايب فيديوهات اللي اش غادي نقول لك ماشي كي هو ما كيبانش ما حتى شي حاجة، وانما كيستعمل stock footage او بعض المرات كيستعمل غير تصويره عادية ما كتحركش وكيكون كيدوي فيها. يعني كيبقى تصويره وهو كيدوي والناس كيتفرجوا. هذا كتشوف شحال تاع ال views كيجيو في كل فيديو، راه تبارك الله شحال ديال ال views كيجيو. ولا جينا نشوفوا شحال تاع ال views كيجيو في الشهر فغادي تلقى كيجي اكثر من 5 ديال المليون في 30 يوم الاخرى، وكيجينيري كل شهر حتى 20 مليون ديالنا من غير من ال ads. يعني خلي الا كان كيبروموتي شي product ولا شي حاجة، وكيجينيري في العام اكثر من 244 مليون، يعني غير من انه كيروي القصص. واحد ال channel اخرى حتى هي اللي كاينه في نفس ال niche اللي هي هادي سميتها Mr. Night Scares، تا هو كيعاود على قصص، وكما كتشوف تصاور انا اللي متاكد كيتجينيراو غير ب ChatGPT او ب DALL-E او بشي AI اخر اللي free، وكيحطهم في واحد ال programme اخر اللي كيحركهم بحال هكا وكيعاود على القصص. وكما كتشوف ال views عنده طالعين، وراه هاد ال channel هادي يلاه باديه 63 فيديو. شوفوا اقدم وحده، voilà اقدم وحده تلاحت 4 شهور هادشي، يعني channel يلاه دايز على 4 ديال الشهور هادي. جينا نشوفوا شحال كتجينيري وشحال كتجيب ديال ال views كل شهر، فراه vraiment غادي تصدموا. غادي تلقى حاليا بلي نص مليون اللي كتجيب ديال المشاهدات كل شهر، وكتجينيري حاليا تقريبا حتى 2 المليون في الشهر، وفي ال total العام كامل تقريبا 25 مليون، واخا مازال ما دار العام. حنا نقولوا غير الشهر اللي فات شحال جينيرات، وانت كتشوف كل نهار شحال كتدخل. المرات 63 دولار، 89، 100 دولار، 93، 136 دولار، وانت غادي. نوع اخر ديال ال videos فهاد ال niche هذا هما بحال هادو اللي كيكونوا كيتانيماو بحال هكا على شكل قصص. هذا كتشوف كيتحركوا بحال هكا. هادو bien sûr كيخصهم واحد ال software خاص بهم. الا بغيتو فيديو خاص بهاد ال channel هادي وكيفاش كيديروا ليها، ما عليكم الا تخليوها لي في ال description، غادي نوريكم كيفاش كيجينيريو بحال هاد ال videos اللي على شكل انيم. هما ماشي شي رسم اللي واعر، mais الناس كيتفرجوا فيهم بزاف. كما كتشوف شوف 1.1 مليون في 16 ساعة، يعني راه هادي حكمها هاد ال channel هادي حاكمها في هاد المجال هذا. ولا جينا نشوفو تبارك الله شحال كتدخل، فراه غادي تصدموا. غادي تلقى بلي بعدا كاين من ناحية ال views كتجينيري 143 مليون ديال ال views كل شهر، وكتدخل القليلة 36 مليون في الشهر، والكثيره 575 مليون في الشهر. وشوف معايا شحال كتجينيري في العام، راه ارقام الاخوان خيالية جدا، يعني راه خربه في هذا المجال. وهذا الشيء اللي كيتصايب بهذه الطريقة هادي ديال ال animated شوية كيدي الوقت، ولكن راه ماشي شي حاجة صعيبة. وهما هادو فراه ساهلين بزاف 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 باش تصايبهم. باش تجينيري هاد ال videos غادي خصك bien sûr غير Canva، خصك. ElevenLabs على حسب ال voice over، باش تختار شي voice over اللي يروي القصه. خصك background music غادي تلقاهم في يوتيوب اللي ما فيهمش ال copyright. و bien sûr غادي خصك شي tool اللي يجينا لك تصاور بحال Midjourney، ChatGPT، DALL-E، Leonardo AI، Copilot ديال مايكروسوفت. كاينين بزاف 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 ديال ال tools اللي خارجين دابا اللي يقدروا يجينيروا لك بحال هاد التصاور هادو. تعطيهم prompt professionnel كيجينيري لك دوك التصاور وكتخدم بهم. وعندك تقريبا باش تجينيري فيديو على حقه وطريقه عندك واحد الساعة تقدر تجينيري فيديو فيه قصة على حقه وطريقه وتليستيها في ال channel ديالك. و bien sûr الا بغيتي تجينيري دوك التصاور ومن مورا انيميهم، فراه كيما قلت لك خصك prompts professionnels. الا ما عرفتيش كيفاش تواصل مع ال AI، فراه كاين فيديو فابور في ال channel ديالنا على كيفاش تواصل مع ChatGPT ومع Midjourney، اللي الا تفرج فيه تعلم وتبدا تطبق فيه. راه كلشي كاين في ال channel عندي. اللي بغى يبدا في هاد ال business هادي ما عليه الا خلي لي commentaire في ال description، غادي ندير لك فيديو مفصل على كيفاش تبدا فوتوكوبي ديال هاد ال channels هادو اللي وريتكم وتضربوا منهم حتى نتوما الصرف. et voilà، وصلنا للاخر ديال الفيديو. الا عندكم شي تساؤلات على اي وحده من هاد ال side hustle هادو قولوها لي في التعليقات. بالنسبة للناس جداد تابوناو، حاولوا تفرجوا في الفيديوهات اللي ديما كنلوح ديما كنبارطاجي معكم. الا عجبتكم شي side hustle بغيتو تبداو فيها تعمقوا فيها، كونتاكتوني privé الا محتاجين اي حاجة في هاد المجالات هادو. و bien sûr ما تنساوش تبارطاجيو مع ال maximum ديال الناس، وكيف العادة تهلاو في راسكم ونشوفكم في فيديو جاي ان شاء الله.